الحرارية، شركة الحرارية للكهرباء، في مشروع بيتعمل هناك اللي هي مشروع تبع الكهرباء، إحلال وتجديد أو تجديد المشروع بمعنى أصح. رحت هناك عشان أعمل تيست مرة واثنين وثلاثة، 3 مرات. عملت تيست بره الشركة في اليارد في السماد، أمام شركة السماد اللي هي السماد في الأجانب. عملت تيست، قالوا لي هنبقى نبعت لك أول مرة، وتاني مرة هنبقى نبعت. تالت مرة دخلت قابلت المسؤولين ودخلت الإدارة جوه، قابلت المدير بتاع الموقع اسمه الأستاذ محمد الفتاح، مدير الموقع بتاع شركة كهروميكا، شركة إنشاء مشاريع. فكلمت معاه وقلت له ايه المانع ان انا عملت تيست مرة واثنين وثلاثة ومفيش حد رد عليا، وانا فاتح بيت شباب كتير قاعدة ومفيش حد شغال، والبلد حالة في النازل على طول. رد عليا بكلمة واحدة، قال لي احنا مش عايزين سواسة، من السواسة اللي بتوع شغل وما بيشرفوش. قلت له لا، انا صوابع حضرتك مش زي بعضها. فسكت عليا ورد عليا، وزي ما حضرتك قلت في اول الكلام، اتفاق مع المحافظة في 80% من ابناء السويس ان هم يشتغلوا فيه، مش مكملين حتى 15%. نسبة العمالة في السويس او في المشاريع اللي هي على مستوى محافظة السويس، ان كان في العين السخنة، اذا كانت في الحرية، اذا كانت في شركة حديد عز الجديدة، وهو ما بنكملش. اللي بيكمل عشان خاطر مثلا ايه، ليه معرفة، ليه مش عارف ايه، مش في السويس بقى المعرفة، تبقى بره السويس. يعني مثلا سوبرفايزر، رحام، مش عارف ايه، كله بيبقى معاك. قلت له ليه كده يعني احنا مش هناكل عيش في بلدنا؟ قال لك لا. ووصلنا مع واحد برضك من تبع اللي هي القوى العاملة، اللي هي تبع القوى العاملة تبع الأستاذ صباح، العمالة غير منتظمة، اشتكيناها مرة واثنين وثلاثة ومحدش رد علينا. فاحنا تعبنا، وانا واحد من ضمن الناس ومن ضمن الشباب اللي فاتحين بيوت ومش عارفين يعملوا ايه. اكتر من كده مفيش كلام تاني. يعني انت كنت رايح اصلا تشتغل باليوميه، مش تعيين؟ وبرضه اتقال علينا مش بتوع شغل. امال لو رحت قدمت في شركه التعيين؟ لا، التعيين ده الورق اترمى قدام عيني في السوس والصلب في الزباله. لما دخلت الورق عشان اتعين في السوس والصلب، الورق اترمى بتاعي قدام عيني في الزباله. انت شغال ايه اصلا؟ مهنتك انا حجار. متجوز؟ متجوز. معاك ولاد؟ معايا بنت، معايا حبيبه ربنا يخليها لك. ده حال واحد من السوايسة، راح وكان عشمان انه يشتغل باليومية مش يتعين، ودي ابسط حقوقه، ان البلد يدور على الشغل في مشروع على ارض بلده. طيب ده يروح فين؟ يسيب البلد ويمشي؟ طب احنا مالناش غير البلد ديت. السوايسة هيفضلوا مظلومين لغاية امتى؟ ايه رأيك في اللي بيحصل في البلد بالنسبة لوظائف أستاذ فؤاد؟ والله اللي بيحصل ده لا يسر عدو ولا حبيب. لما يكون شباب السويس لغاية دلوقتي مش عارفين يشتغلوا في بلدهم، ما يروحوا يشتغلوا فين؟ وزاد ان جميع الشركات اللي هي في السخنة يشترط التعيين يكون من بره البلد. كل واحد صاحب شركة من اي بلد خارج السويس يبقى عايز يجيب ولاد بلده ويشتغل معاه. يعني اصحاب الشركات قلبهم على قلب ولاد بلدهم وبيجيبوهم معاهم يشتغلوا، واحنا هنا قلبنا مش على ولاد بلدنا. ودي يقول لك البطالة كترت ومش كترت. طب ما لازم المسؤولين يشوفوا حلول مع اصحاب الشركات دي. الشركات دي موجودة على ارض السويس، الشركات دي موجودة في السخنة، والسخنة سويسية، مش موجودة على ارض بلد تاني، على ارض بلد السويس. يعني لازم ان شباب السويس كلهم ما يكونش في عاطل في شباب السويس. ده شركة او شركتين يلموا شباب السويس كلها يشغلوه. احنا كذا شركة وكذا مشروع، وكل ورقة يطلعوا ورقة للتعيين في جميع البلدان التانية، عايزين من هنا ومن هنا ومن هنا. يجوا عند السوايسة يقول لك لا حاسب، السوايسة مش بتوع شغل. لا، السوايسة بتوع شغل وعايزين يشتغلوا. وزي ما قال الأخ أحمد، صوابعك مش زي بعضها.
شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. ازيك يا استاذة اسماء؟ الو. ايوه يا استاذة اسماء، معلش هتعلي الصوت شويه. احنا بادئين يا فندم فعلا. تحت امرك، وده يشرفنا والله. لحظه معايا ثواني يا استاذه. سامعاني كده؟ تحت امر حضرتك، معاك يا فندم.